سبورتينج. كرة وانطلاقة للأمام، كرة عرضية حلوة كتير هيدي لسبورتينج. الله الله الله، قاسم الشوم عم بيسجل الهدف الأول بالمباراة. قاسم الشوم عم بيسجل الهدف الأول بكرة حلوة كتير لعبوها سبورتينج، وبطريقة رائعة جدا عم بيسجلوا الهدف الأول قاسم الشوم، وعم يهدي الهدف لروح الحاج محمود حمود. لحمود الحمود بيلعبها أمامية رأسية، جول! علي بزي عم بيسجل الهدف الثاني وعم بغني سبورتينج، سبورتينج نادي الأبطال الجاي. نادي سبورتينج عم بيسجل الهدف الثاني بهيدي اللحظات. علي بزي برأسية رائعة جدا دخلت مرمى للحارس رضوان كساب. فعلا سبورتينج اليوم عم بيقدموا أجمل ال.